Donc, dans les plans complexes munis de repères orthonormés OUV, on pose Z' égale Z-1 sur Z-I, et le point A d'affixe ZA égale à I. Donc, Z est l'affixe du point M. Donc, M, c'est le point d'affixe Z. Déterminer par deux méthodes l'ensemble E des points MZ tel que Z' soit imaginaire pur. Donc, نخدموا بالميثود الأولى توا وبعد نشوفوا الميثود الثانية. Donc, première méthode. Donc, il faut déterminer l'ensemble E des points MZ. Donc, نحب نعرف M وين appartient. معناها نحب نشوف MZ appartient à une droite, ou bien appartient à un cercle, ou bien appartient à un ensemble bien précis, tel que Z' imaginaire pur. Donc, Z' imaginaire pur, هذه الدونية اللي عطاها لي. Donc, هذه الدونية اللي عطاها لي، وهذا السؤال اللي لازمني نطلعه. Donc, Z' imaginaire pur, donc je dois commencer par ça. هاي سيدي خلينا نبداو. أول حاجة الساعة عندنا Z' égale Z-1 sur Z-I. نورمالمون هنايا الكسر هذايا في Z-I في الدينوميناتور. نورمالمون يلزم Z-I تكون ديفيرون دي زيرو. يلزم Z-I تكون ديفيرون دي زيرو. هات خلينا نجيبو هذيا لنا. شو معناتها؟ معناتها Z لازمها تكون ديفيرون دو I. واش معناتها Z ديفيرون دو I؟ مو Z لافيكس نتاع البوان M، والإي لافيكس نتاع البوان A. دونك يلزم الام تكون ديفيرون دي A. بعد اني ما نطلع لونسومبل دي بوان M نتاعي، مثلا قيت دروات، مثال نفرضوه قيت دروات، لونسومبل دي بوان M appartient à une droite bien précis. الام راهو ما يلزمهاش تكون égale à A. C'est-à-dire, il faut vérifier que A n'appartient pas à l'ensemble اللي باش نلقاه في الكاستيون الأولى. باهي هات نزيد نشوفوا كيف نكملوا. تنزيد نعاود لكم كيف نكملوا. باهي قلنا في البريمير ميثود مالا يلزم زاد تكون ديفيرون دي إيس. هذه أول حاجة نحطها كيما دومان ديفينيسيون. Et je commence. Z' appartient à IR. هذيك اش معناتها imaginaire pur. مادام Z' appartient à IR، احنا شفنا بكريكا في لي بروبريتي أنه كي تبدا Z' appartient à IR معناتها Z' بار، ما قلنا عاد كيفاش باش نستعملوا البار؟ باش نستعملها توا ايغال موان Z'. نعاود اي ايماجينير بيور تحب تاخذو انت كيف تزيدو بار راهو مش يولي فما موان اخرى زايده لوبوزي معناتها. يعني كي نكمل على هذه توا Z' لي تو بار. شنو هي Z'؟ ما هي Z موان 1 سور Z موان زي لي تو بار ايغال موان Z'، موان Z موان 1 sur Z موان زي. وين مش توصلني هذه؟ باش نتبعوا بعضنا. ايكيفو باقي. جابليك البار لهنايا. ما احنا عاد قلنا Z sur Z' مثلا لي تو بار شنو؟ كل واحد تحط له بار وحده، معناتها بار في الدينوميناتور وبار في النيميراتور. تولي لهنايا عندي Z موان 1 بار هكا sur Z موان زي بار اوسي ايغال. الموان هذه اللي موجودة لبرا هذه، الموان هذه ماذا بيا ندخلها لفوق، معناها تولي موان زد بلس 1 سور زد موان زي. دونك الموان يا تحطها فوق يا تحطها لوط، انت على كيفك. باهي اشنو باش نعملو توا؟ خلينا نكمل اخر ايتاب، اني البار هذه نتاع زد موان 1 كيفاش؟ دونك نحط زد بار وحدها موان 1 سور زد بار وحدها موان اي بار. موان اي بار شمعناتها؟ باش تولي بلس اي تا ايغال. نعاود نكتب هذه، باش نعاود نكتب هذه. دونك موان زد بلس 1 سور زد موان زي. باش نكمل الكالكول نتاعي باش نعمل البرودوي هذايا. دونك باش نضرب هذه الفوق وهذه الفوق لنا باش تولي عندي زد بار موان 1 فاكتور زد موان زي ايغال. دونك باش نهز هذه الغادية زد بار بلس اي فاكتور moins z plus 1. Donc, هذه كيفو. Je développe maintenant z bar z. ضربت هذه في هذه، توا هذه في هذه moins i z bar. نكمل توا 1 ولا moins 1 moins z et moins 1 fois moins i تعطيني plus i égal.
نفس الشيء ديفلوبمون من الجهة الأخرى موان زد زد بار اي بلس زد بار موان اي زد اي بلس اي. توا ليكسبرسيون الكل باش نجيبها فرد جهة، معناها مش تولي لي 2 زد بار زد، خاطر هذه كيف تجي لنا وانتي تولي عندك زد بار زد مرتين. الوحيدة اللي مش توقع سامبليفيكاسيون نتاعها هي الاي، دونك الاي هذه والاي هذه مش يتنحاو، دونك شنو مش تقعد؟ مش تقعد موان اي زد بار موان زد ونجيبو لهم هذوما الاثنين تولي موان زد بار و بلس اي زد ايكال زيرو. باهي باش نخفف على روحي الكالكول 2 زد زد بار هذه ونكمل نحط بلس اي اون فاكتور، دونك تقعد لي زد موان زد بار. ها واش عملت؟ خديت هذه وخديت هذه وحطيت اي اون فاكتور. اش قعد لي؟ تو قعدت لي موان زد وموان زد بار، دونك نحب نحط موان ونحل بارونتيز زد بلس زد بار ايكال زيرو. دونك دو تيل فاسون كتبت الفورم. شفتوا ماك ثلاثة اللي كتبناهم بكريكا، كتبنا زد بلس زد بار وكتبنا زد موان زد بار وكتبنا زد فوا زد بار، هذوما ثلاثة كتبناهم بكريكا. باهي إذا افترضنا أنه احنا باش نحطو اون بوز زد ايكال اون بوز زد ايكال اكس بلس اي ايكغيك، شنو يطلعوا هذوما ثلاثة؟ دونك هذيش تطلع 2 اكس، هذيش تطلع 2 زي ايكغيك، وهذيش تطلع اكس كاري بلس ايكغيك كاري. باهي حبيت نكتب الاكس والايكغيك مش بالا والبي، علاش؟ على خاطر اني باش نلقى ايكواسيون راهو من يلوج على لونسومبل دي بوان ام ولا باش نلقى ايكواسيون، يا اما ايكواسيون دون دروات والا ايكواسيون دان سيركل باغ اكزومبل. الور 2 زد زد بار باش تعطينا 2 فوا اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري، هذه باش تعطيني 2 زي ايكغيك، وهذه باش تعطيني 2 اكس، دونك هذه 2 زي ايكغيك وهذه 2 اكس. شنو باش تولي معناها؟ اي فوا 2 زي ايكغيك باش تولي لي موان 2 ايكغيك. علاش ولات موان 2 ايكغيك؟ على خاطر عندنا الاي في الاي تولي اي او كاري، دونك موان. Enfin, moins 2x égale 0. Finalement, je vais diviser les tout par 2. Donc, toi, les x au carré plus y au carré moins x moins y égale 0. Donc, هذه l'équation الأخرانية اللي وصلت لها. هذه l'équation اللي وصلت لها. هي apparemment مش تكون متاع سيركل. خاطر équation cartésienne تاع سيركل كيفاش تكتب؟ l'équation متاع سيركل دي سونتر I et de rayon R كيفاش تكتب هذه؟ تكتب x moins xi au carré، نعم في رابيل non plus y moins yi au carré est égal à r au carré. Donc هذه équation cartésienne تاع cercle de centre I et de rayon R. احنا ما لقيناش نفس الفورمة هيك ولا؟ دونك كاين x carré plus y carré moins x moins y égal à 0. فما دي ميثود باش نجم تعرف ليكواسيون هذه تابعة سيركل شنو هي السونتر الريون. فما ميثود انك ليكواسيون هذه تحولها سو سيت فورم وتولي وقتها تقول الاي هو السونتر بتاع السيركل والريون هو الار، والا فما ميثود اخرى نطلع بها اريال هاش ونجم نكتب ديريكتومون ليكواسيون نتاع السيركل. دونك بالنسبه للميثود الثانيه باش ناخذ اون جينيرال x au carré plus y au carré plus ax plus by plus c égale 0. دونك لا فورم des équations هذوما ينجموا يكونوا سيركل، ينجموا يكونوا لونسومبل فيد، وينجموا يكونوا ان سانجلوتون معناتها تطلع لونسومبل بوان برك. الأ العدد المضروب في الإكس، البي هو الكوفيسيون تاع الإيكغيك، والسي هي الكونستانت، ولأن بالطبيعة يلزم يكون عندك إكس كاري بلس إيكغيك كاري. دونك شنو الريال هاش اللي حكيت عليه هذايا؟ هي وقعت ديمونستراسيون تاعو في الديزيام اني سيكوندير، دونك نجمو نخدمو بها ديريكت في البكالوريا. الور الهاش هو يقول لك احسب ا كاري بلس بي كاري سور 4 موان سي. عندك 3 كا بوسيبل، باش نبداو بالكا الاول هاش نيجاتيف. اذا اعتبرنا هذه لونسومبل او باش نقولوا مالا او ايكال لونسومبل فيد. الكا الثاني هاش ايكال 0 معناتها او باش تطلع لو سانجلوتون اي، سيتادير لونسومبل او بكله نقطة واحدة. الاي كوردوني نتاعها موان ا سور 2 موان بي سور 2. والكا الثالث والاخير هو لهنايا سي هاش بوزيتيف. سي هاش بوزيتيف الور الاو سي ان سيركل
des centres I et des rayons R. كيفاش نطلع السنتر تاع السيركل I؟ الفورميل نتاعو هي moins A sur 2 moins B sur 2 والR هي راسين دو H. انت حسبت الهاش ولا؟ دونك الار هي الراسين نتاع اللي حسبتها انت. مالا من الاخر كي تحسب الهاش نتاعك تنجم تعرف شنو هي لونسومبل هذه ديريكتومون، تنجم تعمل الكونكلوزيون. احنا الاكثريه باش نلقاو هاش بوزيتيف، دونك نجم نستنتج اني سيركل دي سونتر دي ريون، والسونتر يطلع للبلاصه والريون يطلع للبلاصه. باش نعتمد الميثود الثانيه وانتم تخدموا على راحتكم، ما تحبوا تبدلوا الفورمه هذه ولا تحسبوا بالهاش. انا باش نحسب بالهاش. باهي باش نرجع نكتب لونسومبل اللي لقيتها بكريكا، اكس او كاري بلس y كاري موان اكس موان y ايكال 0. ما هو هذه وصلنا لها في الاخر ولا؟ قلنا باش نحسبوا بالهاش ونحب نشوفوا لونسومبل هذيا شنو تمثل. لهنايا عندنا الا ايكال موان 1، دونك الكوفيسيون تاع الاكس هذايا موان 1 والكوفيسيون تاع الي موان 1 اوسي، والكونستانت ايكال 0 سي معناتها. دونك هاش ايكال ا او كاري بلس بي او كاري معناتها 1 بلس 1 sur 4 moins C اللي هي 0. donc تعطينا 2 sur 4 معناتها 1,5. c'est un nombre strictement positif. alors l'ensemble E' باش يطلع cercle C des centres I et des rayons R. شنو هو السنتر I؟ هو moins A sur 2 moins B sur 2 معناتها 1 sur 2 1 sur 2. الريون هو راسين دو H هلا هو راسين دو 1,5، ولا تحب تكتب 1 سور راسين دو 2. باهي توا قعد لي حاجة برك باش نقول لونسومبل او شنو باش تكون بالضبط. اسكو لونسومبل او تمثل السيركل الكل دي سونتر اي اي دي ريون ار، اي جي بيان ديفيني شنو هو السونتر وشنو هو الريون، او بيان لونسومبل او باش تكون بريفي دي بوان ا، خاطر احنا قلنا من الاول يلزم زاد تكون ديفيرون دي اي، c'est-à-dire M différent de A. Est-ce que M موجودة على السيركل الكل وإلا sauf un point A؟ وقتاش باش نحط على السيركل الكل وقتاش نحط sauf un point A؟ فما دو كا بوسيبل هما. شوفوا الدو كا شنو هما. الدو كا هما فما كا الA تكون على السيركل، والكا الثاني فما الA تنجم تكون لبرا من السيركل ولا في وسط السيركل، المهم ماشي appartient au cercle C. Donc في الحالة الأولى هذه إذا ال A appartient au cercle C normalement l'ensemble E شنو باش تطلع؟ باش تطلع cercle C sauf A، خاطر احنا قلنا ال M يلزمها تكون différent de A. وإذا ال A بطبيعتها طلعت لبرا من cercle C دونك مش باش تقلقني. alors l'ensemble E هي السيركل الكل دي سونتر I et des rayons R. ما احنا قعدت لنا آخر étape il faut vérifier que A appartient oui ou non au cercle C. وهذه n'est pas difficile باش نطلع الكوردوني دي A. ما هوني عندي A دافيكس E ولا c'est-à-dire الكوردوني دي A قداش؟ البارتي ريال ما ثماش دونك 0، والبارتي ايماجينير مادامي فما E هي دونك البارتي ايماجينير هي 1. دونك ال A دي كوردوني 0 1. est-ce que ce point appartient au cercle C اللي هي l'équation نتاعها x carré plus y carré moins x moins y égale 0. ونثبت لهنايا جي رومبلاس x par 0 et y par 1. كان لقيت égale 0 معناتها appartient، كان لقيتها différent de 0 معناتها n'appartient pas. Je commence. On a 0 au carré plus 1 au carré تعطيك 1 moins 0 moins 1 تطلع 1 moins 1 تطلع 0. Alors les points A d'affixe I appartient au cercle C. مالا l'ensemble E نتاع الكاستيون premièrement باش يكون cercle C des centres I des rayons R privé du point A. Avec كتبنا احنا لمحال ال I des coordonnées 1,5 ولا تكتب la fixe du point I هذا عادي et de rayon R égale 1 sur racine de 2. Donc voilà كملنا première question avec la première méthode. Deuxième méthode. في première méthode استعملت Z' bar égale moins Z' puisque Z' imaginaire pur. Donc استعملت Z' bar égale moins Z'. والcalcul هزني l'équation في الآخر لقيتها cercle. بطبيعة privé du point A. في deuxième méthode on pose Z égale X plus IY.
دونك نحب نكتب زد بريم هذيا سو فورم الجبريك. دونك بوزيت زد احنا بويسك نلوج على لونسومبل دي بوان ام زد. اش معناتها نلوج على لونسومبل دي بوان ام زد؟ سيتادير نلوج على زد قداش تيقال، معناتها ليكس واليكغيك شنو هما الريلاسيون ما بيناتهم. الريلاسيون باش نلقاها هي باش نفهم بها لونسومبل شنو هي، دروات سيركل بوان انسومبل فيد حاجه كيما هكا. الور تو سامبلومون دوزيام ميثود تتركز على الفورم الجبريك دو زد بريم. هاكا هو. دونك باش نكتبو زد بريم سو فورم الجبريك. دونك زد بريم ايكال، نبدا من الاول زد موان 1 سور زد موان زي، ونحط من الاول بكل ساعه زد ديفيرون دو اي égal x plus y moins 1 les tout sur x plus y moins i. باش نركز على الفورمة الجبريك. دونك باش نكتب من اللوطة عندي x plus i فاكتور y moins 1، حطيت i en فاكتور، ومن الفوق نخليها كيما هي ميسالش. alors كيما تعلمنا كيف يبدا عندنا quotient i في الدينوميناتور، il faut multiplier ce nombre là par sa forme conjuguée باش نتحصل على فورم الجبريك. دونك x plus y moins 1 x plus y moins 1 en facteur x moins i facteur y moins 1 باش نضربها من الفوق ومن اللوطة هذه x moins i y moins 1. دونك جو بريفير نعمل ديفلوبمون i y ما نكتبش معناتها i y moins 1، نكتب i y plus i. علاش؟ خاطر راني من الفوق نحب نعمل ديفلوبمون، ومن اللوطة باش نستعمل الفورمول نتاع a plus ib facteur a moins ib elle est égale à a au carré plus b au carré. هذا في الدينوميناتور نحب نستعمل الفورمول هذه، وفي النيميراتور باش نعمل ديفلوبمون ما عادش نضرب هذه في هذه اتسيتيرا. هات خلينا نبداو بالدينوميناتور. الدينوميناتور الA هي تمثل ليكس، الA هي ليكس دونك تولي x au carré. البي تمثل y moins 1 هاكا هو معناها بلس y moins 1 لي تو au carré. فوالا باهي ناخذ توا النيميراتور ونعملو ديفلوبمون، نسيس رواحنا باش يطلعونا 9 أعداد خاطر عندك لنا 3 ولنا عندك 3. دونك x au carré moins i x y plus i x باش نتعداو على بعضها توا هادي توا plus i x y، وعندنا i y moins i y، الاي في الاي تولي i au carré معناتها moins 1 وديجا عندك moins دونك تولي plus y au carré. نزيدو نطولو شوية في هذا بلس الاخرانية i y في الاي moins y. باش نكملو moins 1، moins 1 باش نضرب في هذا الكل moins x plus i y et moins i. كان فما سامبليفيكاسيون؟ وي فما، هذه وهذه باش يتنحاو هاك هو. دونك نحاول نكتب بارتي ريال وحدها بلس اي فوا بارتي ايماجينير. الدينوميناتور باش يقعد هو نفسه x au carré plus y moins 1 au carré. دونك ليكزارسيس هذا باش تعاودوه راهو على ما، دونك انتم هاكم تبعتوا معايا الكالكول، تنجم تحط بوز انت تتفرج شويه وتحط بوز وبعدها تعاود تخدم بيدك خير، خاطر كي تخدم بيدك تشد في مخك اكثر الميثود وكل شيء، ولا تفرج عليه الكل وبعدها عاود وحدك حط لي نونسي وكهو قدامك. x au carré plus y au carré شنو فما اخر ريال moins x moins y moins x moins y. كأني مش غريب عليكم هذه الفوقانية، شفتها x كاري بلس y كاري موان x موان y، هذه لقيناها بكريكا. بين نكمل بارتي ايماجينير، عندنا اx نحط x، عندنا y نحط بلس y، وعندنا موان زي في الاخر معناتها موان 1. طب في الاخر نلقاو الميثود هذه خير، راهو الدوزيام ميثود خير. هو ما يجبركش بأنا ميثود باش تستعمل، راهو انت تنجم تستعمل ميثود اللي تحبها لها انت. الكاستيون شنو طالب؟ هو طالب زد بريم ابارتيان ا اي ار avec z بالطبع différent de i. donc ce qui veut dire quoi هذايا؟ قلنا مادام z بريم c'est un imaginaire pur، وهذه z بريم راهو هذه لقيناها توا z بريم، مادام هي appartient i r. شو معناتها appartient i r؟ معناتها ما فماش بارتي ريال، كل imaginaire pur معناتها مالا هذا الكل يلزم يكون ايكال زيرو، وهذه بارتي ريال ولا يلزم هذا الكل ايكال زيرو. ما نحكيش على الدينوميناتور، ما يجيش الدينوميناتور ايكال زيرو راهو، دونك شناخذ فوقاني ايكال زيرو. وبالطريقة هذه
x كاري بلس y كاري موان x موان y إيكال 0 يتسمى لقينا نفس الشيء. دونك هذه سي ليكواسيون d'un cercle C des centres I et de rayon R. باش نعاود نفس الخدمة نتاع بكريكا لقيتها طول avec I des coordonnées 1,5 et rayon R égale 1 sur racine de 2. Et on a bien vérifié que A, la des coordonnées 0, 1, appartient au cercle C des centres I et de rayon R. Alors, استنتجنا لنا أنه l'ensemble متاعنا ال E باش تكون cercle C des centres I et de rayon R sauf le point A. باش نتعدى تو للدوزيام كيسيون باش نخدمو كان بميثود برك اللي هي الميثود الثانية. والميثود الأولى هاكم كما تعرفوا تحطوا زد بريم بار معناتها لنا باش نحط زد بريم بار إيجال زد بريم وتكمل تشوف الكالكول نتاعك كيما عملنا من الأول بالضبط. ألور بويسكو كتبت زد بريم سو فورم الجبريك لهنايا دونك نجم نستعملها ديريكتومون. هذه اش معناتها؟ أني عندي توا في الكاستيون الثاني زد بريم ريال دونك باش نكتب زد بريم appartient à R سي équivaut à dire quoi avec z différent de I. Donc z prime appartient à R équivaut l'imaginaire de z prime égale 0 donc équivaut. هذه هي البارتي imaginaire متاع z prime. البارتي imaginaire تاع z prime هي x plus y moins 1 donc puisque قلتني égale 0 donc باش نحطها égale 0 donc x plus y moins 1 égale 0. Alors l'équation هذه هي équation تاع droite équation d'une droite delta. Est-ce que maintenant l'ensemble متاعنا f نلوج عليها اني توا est-ce que مش تطلع toute la droite delta ou bien privée du point A؟ نفس الريزونمون معناتها انت عندك droite delta لهنا كان لقينا الA موجودة على droite delta واحنا قلنا من الأول راهو z لازمها تكون ديفيرون دي I c'est-à-dire الM لازمها تكون ديفيرون دي A. مالا وقتها نقول l'ensemble f هي toute la droite delta sauf les points A. وإذا الA لقيتها موجودة بعيدة على droite delta n'appartient pas معناتها à droite delta donc نولي ناخذ l'ensemble E هي droite الكل خاطر احنا ما عندناش في droite delta les points A donc ما عندنا حتى مشكلة. مالا يقعد لهنا الفيريفيكاسيون donc on doit vérifier est-ce que A appartient à delta. donc هذا هو السؤال متاعي. ال A coordonnée متاعها 0 1. lorsque je remplace x par 0 y par 1 معناها مش ولي عندي هيك بالضبط شوف 0 plus 1 moins 1 égale 0 لنا نستنتج أنه ال A appartient oui à delta. alors l'ensemble f هي toute la droite delta sauf les points A avec droite delta هي x plus y moins 1 égale 0. voilà مالا نخليكم تخدموا حدكم l'ensemble f بالميثود الأولى معناتها بال z بريم بار égale z بريم وشوفوا تتلقاو في الآخر نفس l'équation x plus y moins 1 باش تلقاوها égale 0.